جنيد، ها شنو مشكلتي وياه؟ ايه. ذاك اليوم هو يمكن دخل 1 مليون. زين، فطبيت دا اشوف مالت الحساب، لقيته منطيني block، ما اعرف على شنو. وانا اصلا يعني للعلم ما عنده اي علاقة بي نهائيا نهائيا. يعني منطيك block؟ منطيني block وما اعرفه اصلا. طبعا تحية جنيد، نريد نعرف شنو الاسباب، جنيد ليش منطي block؟ تمام، يعني ما عندك اي خلاف ما وياه؟ عندي اي خلاف وياه اصلا، ما اعرفه. بس يعني. موضوع ال block انا جتني موضوع أسئلة من ال block ما الجمهور اعرف على إنه شنو. بس فقط. صحيح.